ऊपर जितना जगह पे आने का पूरा नहीं आया तो जितना जगह पे पहुँच गई शेरू पूरे आलमगीर थे और बड़े जितना जगह पे शहर का पूरा पहुँचा सड़क आने को देखा ये लगा भारत की भी ऊपर आदमी हो गए बांग्लादेश वाले मेरे को ऊपर आदमी हो गए अगर पाकिस्तान ये तो क्या पहले थोड़ी पूरा एक प्रकार الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يخرج من بين الصلب والترائب يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين. ربنا تقبل منا هذه صلاة العشاء مع جماعة المسلمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. تبارك ربنا يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه.